اولي يا سلام، اش اش. فقط يعني cadeau. يا سلام، هذا cadeau، احسن cadeau جاك من اليوتيوب. يا سلام، ها انتم والله. ورينا الدرع، ورينا الدرع الشفليلي، وريني، انا متشوق نشوف. قالت لي والله ما تشوف غير ما شافوا المتتبعين ديالي هما الاولين. وها انتم شوف، فتحي فتحي الشفليلي، فتحي لينا، فتحي نشوف، فتحي فتحي نشوف. واو، خلي خلي الناس اللي اول مرة غيجيو. اسكي اسكي اسكي. يا سلام. شوف. آه يا الكون، شنو هذا؟ شي contrat هادي ولا؟ قال لك برافو عليكم، وصلتوا ل100,000 مشترك. Congratulations. يا سلام، قربنا نوصلوا للمليون. شنو هي هذه؟ يا سلام. تهنئه. ها انتم، لا شي زي الراه. هاتي. ثقيل ولا خفيف؟ دابا بلاتي شويه. ياك؟ واو. حلو. زين زين، يا سلام. ماشي غنحل. شنو هاد العجب هذا؟ صراحة كتشوفوا في الفيديوهات، ولكن الفرحة هي فاش كيوصلك. شوف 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 شوف. انا تنبان يا واي واي. ها انتم، السمية هي هذه، ها انتم ديروا البورجوازي ان شاف. السمية ديال القناة 100,000. ها هي. بحال هكا كتبوها. كتبوها، ديروا screen، اصلا غادي يطلع لكم هي الاولى. وحنا متاكدين، عرفتي في شهر وصلنا ل 100 K. وصلنا. انا بغا بعدا نشكر العائلة بزاف لانكم في ظرف شهر وصلتونا ل 100 K في اليوتيوب. هادشي علاش حنا مشينا اليوم وخدينا هاد التقطيه هادي وخدينا احسن كاميرا باش نصور خدينا لكم كلشي. في الماء وفي البحر وفي الشتاء وفي الغابة وفي جميع البلايص. هذه الاخر ما كاين في التصوير باش نبقاو نصور لكم في يوتيوب جوده عاليه. في تيك توك نبقى نحط لكم les reels، داكشي قصير والمعلومات كاملة و les vlogs غنحطهم لكم كاملين في اليوتيوب. وقريب ان شاء الله دخلوا. قريب ان شاء الله، قريب ان شاء الله غادي نولي ندايره واحد ال cadeau ديال الناس ديال اليوتيوب. يا مسابقات الناس ديال سلام. اليوتيوب. يا سلام، غادي نمشي قرعه. ضروري. تبارك الله عليك الشيف ليلى، شنو العائلة كتشوف؟ اللي وصلوك ل 100 K في الشهر. صراحة ما يستاهلوا. ديرش ليهم قرعه. صراحة يستاهلوا. ايوا ان شاء الله. يستاهلوا. دابا. الله يعطيكم الصحه. المهم بقاو تما على القرص، فعلوا الجرس. حنا غادي نبداو، راه خدينا كاع ال matériel الخوت ديال التصوير، ديال التخيام، ديال الصيد، ديال كل شيء. المهم غادي نبداوها من المغرب ونكملوها في شي بلاد ما عرفنا شنو هي. المهم حنا نبداو دابا، غنبداو في المغرب. قال لك اللي ما تساليش بلادو ما دار حتى شي حاجه. حنا غنبداوها من طنجه للقويره وغنشوفوا. المغرب ان شاء الله ومن بعد شوفوا معانا. يا سلام، شكرا لكم بزاف. وصراحة هاد الدرع هذا راه تيفرح والله تزوين، قسما بالله الا عرفتي راه كتشوفوه، ولكن فاش كيوصلكم راه حاجة واحدة اخرى. فين غادي نحطوه هذا؟ cute. نعلقوها هي كاين. فين غيتحط؟ يدار هنايا واقيلا، يدار هنايا حدا ال drapeau. المصحف لا. لا، المصحف خليه في بلاصة. فين غادي يجي؟ حدا التلفازه. المهم تيقولوا لنا هما البلاصة فين غادي نحطها.